قلتي لي كيفاش تقدري تطلعي قناه. OK، غادي اول حاجه، يعني ملي ديري جوجل هادشي كامل وتقادي تعمري Google account، غادي خصك تعرفي شنو غادي ديري في القناه. يعني انت خصك تلقاي ال niche اللي بغيتي تتبعيه، فهمتي؟ يعني واش غديري ال vlogging، واش غديري الخبار، واش غديري، فهمتي، واش غديري التفاهه، واش غديري شي حاجة مفيده، تعلمي شي حاجه. المهم انت اختاري الموضوع هو الاول. ثاني حاجه، خصك الصبر. ماشي غتلوحي الفيديو الاول وغيطلع، خصك تلوحي وتلوحي وتلوحي شهور وتصبري، وغادي تشوفي ال views هابطين في الاول. خصك تحملي وتصبري تجمعي 4000 ساعه. ما تثقي حتى شي واحد يقول لك اري نخدم لك القناة ديالك، لانه كيمشيو كيديروا فيها شي فيديوهات طوال ولا شي حاجة اللي عندها copyright، تقدر تضرب القناة ديالك من بعد. راه كيتفلاو على الدراري والدريات وكيقولوا لهم 500 درهم وغنخدم لك القناة وغندير لك وهادي. عندك شي حد يضحك عليك. ديري بالمجهود ديالك وما تبقايش تطلبي من الناس في comments تاع فيديوهات اخرين عافاكم دخلوا عندي وهادي. لا، ديري المحتوى ديالك وخلي المحتوى ديالك هو اللي يهضر، وين بشرط خدمي فيه، يكون فيه المجهود ديالك وتكون ال quality، يعني الجودة في الصوت والصوره. وشوية بشوية يبداو يدخلوا عندك الناس وغادي يولي يبان لك 1000، 2000، 3000. وحاولي ما امكن انك تكوني عفوية باش يبغيك بنادم لراسك، فهمتي؟ ما تفلاش على بنادم. حاولي داك بنادم اللي يدخل عندك انه يستافد. حتى الا قررتي ديري التفاهة او شي حاجة ماشي يستافد منها، دخلي ديما شي حاجة اللي غتفيدو، فهمتي؟ يعني وشاركي معاهم التجارب ديالك، شاركي. المهم انت تقرري، سوا بغيتي تباني بوجهك وتباني وتهضري وتصوري راسك، سوا بغيتي تبيني يدك ولا شي حاجه، you're free، ديري اللي بغيتي. المهم هادو هما النصائح ديالي ليك. تاني حاجه، ما تعاوديش الخطا ديالي اللي هو انني بعدت على القناة عامين بسبب المرض. ملي كتبعدي على القناة كتموت. هو دابا انا دابا كنحاول نطلعها تاني شوية بشوية وندابزو ونلوحو وهادي وتقابل trends، لانه حنا عندنا شوية خدمة قاصحه. هادشي اللي غنقول لكم، صبري وان شاء الله غدوزي 4000 ساعة وغادي تقبل لك في ال AdSense، وشوية بشوية تولي تدخل لك الفليسات. وقد ما كبرتي القناة ديالك قد ما غادي يدخل لك مدخول اكبر، وما غاديش يوصلوك حتى كتوصل 16000 ريال، 800 درهم، عاد كيدخلوا عندك. هادشي اللي عطا الله.